البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبه. On se retrouve اليوم pour une nouvelle vidéo وغادي نكملوا في la même série ديال حمايه البشره من اشعه الشمس. اليوم on va tester ensemble la crème solaire teintée ديال Bioderma, donc la Photoderm Nude Touch SPF 50. هنايا la teinte ديالي c'est une teinte claire. Elle est pour peau mixte à grasse. En plus elle est très résistante à l'eau d'après ce qu'ils disent. Et qui dit peau mixte à grasse dit anti-brillance. Donc هادشي باش كيوعدونا انها anti-brillance et pendant 8 heures. يعني la peau ديالنا ما خصهاش تسيت او لا elle doit pas briller pendant 8 heures. donc 8 سوايع. donc la crème كتجي بحال هكا، مي انتوكا غادي تكتشفوها معايا tout de suite. stylé, je préfère هاد لو تيب ديال لي فلاكون هذا. Donc pour les filles اللي ما شافوش لي فيديو ديالي اللي تيستيت فيهم ديجا افين اي فيشي، دونك نخلي لكم لي ليان في لا بار دانفو. مي ان توكا في لي دو فيديو اشاك فوا جو رابيل اهميه حمايه البشره من اشعه الشمس وشنو هما المخاطر ديال اشعه الشمس على البشره ديالنا. نخليكم تمشيو تشوفوهم. اليوم غادي نتيستي معكم هاد لا كريم، غادي نتيستيو انصامبل كيف ما في لي زوتر فيديو لا توني ديالها، لا تكستور ديالها، لا couvrance ديالها surtout parce que je sais que بزاف البنات كيبغيو يتفاداو الفون دو تان وكيبغيو يعني اون كريم سولير تانتي اللي او ميم طون دير لينا داك لو جوب ديال لو فون دو تان اي او ميم طون كتحمي لينا البشره ديالنا من اشعه الشمس. دونك كاع هادشي غادي نشوفو في هاد لا فيديو ان شاء الله. اي بيان سور في الاخر لا فيديو on va faire ensemble un récap اللي غادي نقول لكم فيه الراي ديالي بكل صراحه على هاد لا كريم، شنو هما لي بوين نيجاتيف، شنو هما لي بوين بوزيتيف. دونك نخليكم مع لا فيديو. سي بارتي. غادي نحلها معاكم. جاني بحال نص كريم نص ما. وي كتبين بلا خص تخلط. اوكي داكوغ. دابا فاش بديت كنخلط كنسمع بحال امبي داخل باش تعاون مع تخلط. اي بور لا تانت البنات انايا هنايا خديت لا تانت كلير، سي اون كريم اس بي اف 50 تي بريونس 8 اور. دونك كيوعدونا ان لا بريونس سورتو للناس اللي عندهم البشره دونك دهنيه، البشره ديالنا ما غاديش تزيت على الاقل 8 سوايع. on va voir ça. donc voilà هادو هما دي زانفورماسيون اللي كاتبين عليها. دابا غادي نشوف غير لا تانت ديال وي كثرت اوف لا تانت ديالها. سي فري كو ما مايلاش للغوز، بلوتو مايله للدوري. معرفتش واش غيبان لكم مي سا غارد ان بو لو كوتي غلوي. دونك فوالا اي شويه سميمره عليا، دونك ماشي فريمون كلير. moi je dirais que elle est plutôt golden, nude gold, plutôt sable. On va voir ça. Je pense que غتجيني شويه سميمه. En tout cas la texture ديالها elle est légère, donc راك شفتوها vraiment très liquide. غادي نعاود نخلطها قبل ما نستعملها. سي بارتي نسيوها ونشوف واش غادي تجيني مع اللون ديال الوجه ديالي. انا هنا البنات غنابليكيها بلي دوا، هما ما قايلينش باياش مي غادي نابليكيها غير بلي دوا حيتاش الي تري ليجير. ولا نديرو مواتي دوا مواتي بانسو، ما عرفت سي كوم فو فولي. بحال راه غتجاوبوني دابا. Ça m'a l'air pas mal finalement la teinte. فاش كتابليكيوها في الاخر كتحسوا فريمون بحال واحد لا سونساسيون بحال اللي راه بودر. الوغ انا درت جوست لا موتيي ديال الوجه باش تقدروا تشوفوا لا ديفيرونس. عندنا هاد الوجه هذا كيبان شويه ليمينو، كيبان اونيفيي على لوتر كوتي. ابري
كيف ما قلت لكم في لي فيديو اللي فاتوا انا لابو ديالي ما فيهاش لي طاش ما نقدرش نعرف واش فريمون غتغطي ولا ما تغطيش مي اشاك فوا جو مو باز مثلا على الخالات اللي عندي هنا عندي واحد الحبوبه ها هي ما غطاتهاش ابخي انايا هاد لو كوتي سا مديرونج با دو تو باسكو انايا ديما ما كنقلبش على شي حاجه اللي فريمون تري كوفرونت سي بارتي غادا ندير لوطر كوتي بالبانسو ونشوفو. C'est vrai que le pinceau, j'ai l'impression qu'elle est plus couvrante. كنحس بها كتغطي اكثر ملي كنخدمتها بالبانسو. Après ملي كتخدموا بالبانسو ساشي كو لا ماتيير كيخصكم اكثر. باغ اكزومبل انايا هنايا درت الدوبل ديال لا دوز اللي درت للوجه نص الوجه الاخر puisque le pinceau qui échappe. J'ai l'impression que le côté البنات il est plus le côté اللي خدمت بالبانسو مغطي اكثر على l'autre côté. Après ça reste toujours une couvrance moyenne. Voilà. L'autre côté vu que بالصباح ça fait plus naturel كتباني بحال ما دايره والو. هنا aussi c'est léger mais bon كيبان مغطي على l'autre côté. Donc je pense que بالنسبه للناس اللي كيقلبوا على تغطيه un peu plus يقدروا يخدموها بالبانسو. Donc les bnettes, vous l'aurez compris, أول حاجة عجبتني في هاد لا كريم هي لو فلاكون ديالها جات هكايا في une petite bouteille صغيرة facile à glisser également في هكا في الساك تقدر تاخدها معاك partout. La contenance ديالها 40 ml pour moi c'est correct. Donc il a قلتو la Aven كان 30 ml et elle était plus chère que هادي. Donc هادي خديتها en promotion 9 euros il a قلت. Donc pour moi le prix est correct. هذا هو le prix تقريبا ديال les crèmes solaires. C'est très bien rapport
quantité prix on va dire. Alors pour la qualité غادي نهضروا اول حاجه على la texture ديالها كيف ما شفتوا معايا في لا فيديو elle est très liquide très légère. donc اول حاجه عجبتني فيها هي هذيك لا ليجيرتي ديالها ما كتحسوا حتى حاجه فوق لابو ديالكم. لابو ديالكم كتحسوها خفيفه كتنفس سكي تري بيان. بالنسبه لا كوفرونس ديالها كيف ما شفتوا في لا فيديو جي اسيي هاد لو كوتي خدمته بالايدين ديالي لوتر كوتي خدمته بالبانسو. دونك بالنسبه لهاد لو كوتي هذا لا كوفرونس ديالها elle est vraiment minime. يعني الناس اللي كيقلبوا على ان بون مين كيقلبوا انهم يوحدوا لون البشره يعني تكون هكا اونيفيي elle est très bien. بالنسبه للوتر كوتي اللي كنت درت بالبانسو il est un peu plus couvrant, c'est-à-dire que الا خدمتو بالبانسو غادي يكوفري ليكم اكثر وقد ما زدتو لا كونتيتي بيان سور قد ما غادي يكوفري ليكم مي سا كوفر با زعما بحال لا فيشي. بالنسبه ليا فيشي هي اللي كتبقى لو نيميرو 1 في لا كوفرونس بالنسبه للناس اللي كيقلبوا على شي حاجه كتغطي فريمون. بالنسبه للناس اللي ما كيقلبوش على شي حاجه ما كتغطيش الي تري بيان حتى هي. بالنسبه لا توني ديالها فرانشمون انا ما كملتش 8 سوايع دونك جو بو با فو دير. نقدر نقولها لكم في اوتر فيديو اللي كنكون استعملتها ودوزت بها النهار كامل. في الاخر نقول لكم فوالا باي ذا واي اليوم راه استعملت لا بيوديرما ودوزت بها النهار كامل وها شنو سينو انا دوزت بها تقريبا هكا 2 سوايع ونص 3 سوايع. franchement je remarque pas زعما شي حاجه inhabituelle. انا de toute façon je fais jamais confiance لكاع les crèmes que ça soit solaire ou pas. لهاد القضيه ديال لونتي بريونس ديما كنستعمل ان بودر ماتيفيونس كيف ما شفتوا معايا في لا فيديو. دونك ما كنعطيش لهذيك لا كريم الفرصه ان تخلي ليا لابو ديالي تزيت. دونك ديما كنستعمل ان بودر ماتيفيونس وكيف ما شفتوا حتى مع هذه استعملت بون لا هنايا ابخي 3 زور لاحظت ان لابو ديالي بدات شويه كتزيت هنايا في لي زيل دو ني هنايا سور لي كوتي. سينو الجبهه ديالي مازال ما تزيتات وهنايا لو مونطون ديالي غيان اسينيالي. دونك جو بونس كيف ما في هذاك لو كوتي بودرو كيف ما قلت لكم كتحسوا بلا بودر ملي كتخدموها هكايا بايديكم كتحسوا بحال اللي راه الي بودري. جو بونس qu'elle peut tenir ses promesses concernant l'anti-brillance. Alors est-ce que je recommande ou pas? Je recommande à 1000% هاد لا كريم البنات. j'adore, je pense que c'est mon coup de cœur في لي كريم بثلاثه بهم. لا تانت حتى هي الى لاحظتوا سي فريمون بيل بوال لا تانت ديالي. الا كنتو بحالي من الناس اللي ما كيقلبوش على شي حاجه اللي فريمون كوفرونت غادي تلقاوها توب. واذا كنتو من الناس اللي كيقلبوا انهم يغطيو هكا دي تراس او لا دي بوطون داكني في الوجه ديالهم جو بونس با غادي دير لكم لافير. فوالا لي في لا فيديو ديالي وصلت لا فان ديالها. كيما كنقول لكم ديما نيزيتي با ا لايكي اي ا بارطاجي سورتو بوتيتر ناس اخرين يستافدوا من هاد لي فيديو. وما تنساوش الاشتراك على القناه الا كنتو مازال ما اشتركتوش. وكنقول لكم جو زادور اي ا لا بروشين.